لو انت لسه بتتعلم تصوير ودايما الوان صورتك مش مظبوطه، يعني شويه تلاقيها صفرة وشويه تلاقيها زرقاء، يبقى تعالى نعرف ايه السبب وايه الحل. بعد ما بتظبط اضاءتك سواء على الموبايل او على الكاميرا، بتيجي خطوه مهمه قوي وهي انك تظبط الالوان، يعني انك تطلع الابيض ابيض والاسود اسود، وان ما يكونش في اي لون فيهم مايل للاصفر او مايل للازرق، ودي بتتسمى الوايت بالانس، يعني توازن اللون الابيض. ولما هتروح للكاميرا او الموبايل هتلاقيه موجود عندك بالشكل ده، وهتلاقي فيه اختيارات زي فلوريسنت وتنجستين وداي لايت. والخلاصه هنا انك بتقول للكاميرا يا كاميرا انا بصور في اضاءه فلوريسنت، فبعد اذنك ظبطي لي الالوان على درجه حراره اللون ده، فالكاميرا تبتدي تعمل المعالجه بتاعتها وتطلع لك الالوان مظبوطه. وعشان تظبط الوايت بالانس او تطلع الوانك صح عندك طريقتين، وتعمل فولو ولايك ويلا نكمل. الاولى انك تقول للكاميرا نوع الاضاءه اللي انت شغال عليها، سواء كانت تنجستين فلوريسنت او حتى لو بتستخدم فلاش. والتانيه انك تظبط درجه حراره اللون بشكل مانوال، يعني تتحكم فيه بنفسك عن طريق الكلفن، وده هتلاقيه عباره عن رقم بيتكون من اول 2800 لحد 10000، وده بيرمز لحراره اللون. وكل ما هتعدل في الرقم كل ما هتلاقي الالوان بتتعدل معاك. فمثلا لو انت بتصور باضاءه تنجستين، فاحنا عارفين ان التنجستين بيكون درجه حراره اللون فيه 3200، فهروح دايركت للكاميرا اقوم حاطط لها 3200. طب لو انا مش عارف درجه حراره الاضاءه اللي معايا دي كام، هبتدي اقلب في الارقام دي بشكل يدوي لحد ما اشوف بعيني ان درجه الالوان بقت مظبوطه. طب لو المكان اللي انا فيه اضاءات كتير والوان مختلفه، والحل هنا انك تمسك في ايدك منديل ابيض او ورقه بيضاء، وتحط الورقه دي في الفريم بتاعك وتخش عليها زوم وتبتدي تعدل في الكلفن لحد ما توصل لدرجه اللون الابيض الصحيح. وبيتهيالي مفيش مكان هتخشه ومش هتلاقي فيه مناديل. طبعا في طرق مختلفه تانية واحترافيه اكتر ان انت تظبط بيها الوايت بالانس، بس خلينا نتكلم عنها في فيديوهات تانية. فلو مهتم تتعلم التصوير اعمل لي فولو، ولو عندك اي سؤال اكتبه في الكومنتات.